صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملك والأمير، القناة التي تعشق كل جماهيرها. نأسف لما يحدث هذه الأيام يعني من الجو الوحش، الجو البارد، ولكن ربنا ليه هدف في هذا كل اللي بيحصل. الحقيقة قناتنا قناة الملك والأمير بتعتز بكل شخص وبكل تعليق بيتقال. احنا بنحترم كل آراء الناس، سواء مسيحي، مسلم، يهودي، بوذي، كل واحد يقول رأيه مادام هو بيقول رأيه باحترام في القناة. لكن كل اللي احنا عايزين نقوله ان احنا قناة مسيحية. عايز تدعو وتبشر بدينك، مفيش أدنى مشكلة، بكل أدب وبكل تهذيب. اللي هيسمع لك يسمع لك، واللي هيرفض لك يرفض لك، بدون إهانة أو شتيمة من كلا الطرفين. مسموح تقولوا تعليقاتكم بس بدون تجريح وإهانة للغير. السيد المسيح علمنا، قال لنا، علمنا المحبة، علمنا السلام. حبوا بعضكم بعضا، باركوا لعينيكم، حبوا أعداءكم، كل حاجة. والتبشير بالكلمة وليس ليس بألفاظ جارحة ولا بسيف ولا بسلاح ولا بأي حاجة خالص. بشر بالكلمة إنه حتى نزل من سماء واتهان واتضرب واتشتم واتف عليه وكل الكلام ده. وطبعا في عقول مش هتصدق ازاي الله الخالق، الله الكبير قوي، ينزل على صورة انسان ويتشتم ويتف ويتهان. دي كل واحد وليه عقيدته، دي عقيدة الإخوة المسيحيين اللي أنا منهم. وكل واحد اللي يصدق يصدق. الله بشر بأناجيله المقدسة اللي هو الإنجيل الواحد. المهم النهاردة هنتكلم عن مجموعة مواضيع رائعة رائعة من الغاية. خليك معايا لحد آخر الفيديو وانت هتستمتع بحقيقي بحقيقي. ناس بتطالبني ان انا اتكلم بالعامية. انا بقرا مقالات، المقالات دي عبارة عن هي فيها جزء من العامية وجزء من يعني اللغة العربية. صرخ واستغاثت أسرة مسيحية من أجل ابنتهم المريضة بالسرطان. ماذا فعل؟ صرخت أسرة مصرية من أجل ابنتهم إيفا كمال، الأم والزوجة يبلغوا من العمر 36 سنة، مريضة بالسرطان اللي أصيبت به في عمودها الفقري، فسبب لها الشلل وانتشر في الكبد والقفص الصدري، وحالتها أصبحت خطرة جدا، وتم رفض استقبالها في المستشفيات الحكومية بسبب تأخر حالتها. قامت أسرتها بدخولها إلى مستشفى خاص، والمستشفى دي مصاريفها طبعا احنا عارفين المستشفيات الخاص غالية جدا جدا، وأسرتها غير قادرة عليها. واستغاث الأستاذ هاني ميلاد بالسيد الرئيس الجمهورية عبد الفتاح السيسي لمساعدة زوجته ومعالجتها من المرض الخبيث على نفقة الدولة. وقال من خلال صفحته الشخصية على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: استغاثة للسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي ولأي دكتور كبير ولأي ذو نفوذ في البلد المساعدة والقبول للمواطنة. وقال إيفا كمال بالمعالجة إن أنا بيطالب إنها تتعالج على نفقة الدولة عشان بتعاني من انتشار المرض الخبيث، وهو من نوع نادر في أنحاء جسمها. ورفضت المستشفيات الحكومية إنها تقبلها لأن مفيش مكان. أرجو النظر إليها بعين الرحمة والتواصل بجوزها الأستاذ هاني ميلاد 0122 132 1809. احنا من خلال قناتنا دي بنقول يا جماعة أرجوكم نبشر بهذا الكلام. طيب يعني يا ريت ننشر هذا الكلام. عايزين الكل يطلب ويصلي من أجل إيفا، محتاجين صلاة، محتاجين طلبة من القلب. نطلب من القلب ونقول يا رب اتمجد ومد يمينك واصنع مع ابنتك، وريه مجدك، خليه يقولوا ان مفيش زيك. خلينا نشعر انك انت الاله الاول، هو الاله الاول والاخر، وانت القوي، من غير ما يثبت لنا الله العلاج. الله بيعمل كل ما هو لينا. عشمانين في رحمتك يا رب وحنيتك على على الاخت، وانها ترجع وتقوم تاني. اسمع صلاتنا وصراخنا، ملناش غيرك، انت هو الطبيب. صلوا من فضلكم، الصلاة تصنع المعجزات. أيها الرب الطبيب الأعظم، إليك نأتي بكل ثقة وتواضع، واثقين بعظمة رحمتك وعمق حنانك، بالأخص على المرضى والمتألمين. نضع بين يديك ابنتك المريضة إيفا وابنك ماركو اللي مرمي في مستشفى دار الشفاء بسبب إصابته خلال سيارة.
راجين من جلالك أن تلمسه بيدك وتلمس الأخت إيفا بيدك الحنينة لمسة الشفاء، فقد قلت تعالوا إلي أيها المتعبين وثقيل الأحمال وأنا أريحكم. وهم يا ربي جايين وبيطلبوا منك إنك، وإحنا بنصلي لك يا ربي راجين منك إنك تصنع الرأفة وتعمل كل ما هو صالح من أجل هؤلاء المرضى. في خبر بقى يعني كمان خد من السوشيال ميديا أكتر من حده. أنا عن نفسي خبر هو مش جميل ومش حلو ومش بحب أتكلم عنه، لكن هو أصبح الترند على مستوى اليوتيوب. إلهام شاهين تطالب بالتقدم ببلاغ للنائب العام لمنع فيلم أصحاب ولا أعز المثير للجدل. إلهام شاهين بتخاطب مسؤول بمجمع البحوث وتطالب بتقديم بلاغ للنائب العام ضد أصحاب ولا أعز. ناشدت الدكتورة إلهام شاهين مساعد الأمين العام لمجمع البحوث الإسلامية لشؤون الواعظات المعترضين على فيلم مثير للجدل في الفترة الحالية بأن يتوجهوا باعتراضاتهم للنائب العام في صورة بلاغات متعددة لمنع هذا الفيلم. وقالت إلهام شاهين في منشور عبر صفحتها على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك بمناسبة الفيلم اللي أحدث هذه الضجة الهزيلة: بدلا من أن تكتب اسم الفيلم هنا أو في أي مكان يساهم في نشره وإشاعة الفاحشة، اكتبوا في بلاغ للنائب العام يساهم في منعه ومنع شبكة الفساد. يا أخت، ده هي منشور في قناة مش مصرية. وخلونا نقول للعالم المصريين أهم. أقرأ أيضا إن المجموعيون ترجمة تاريخية مفصلة للبحوث الإسلامية بمعرض الكتاب، وكان فيلم أصحاب ولا أعز قد تعرض لحملة من الانتقادات وبيطالبوا بإبطاله، ولكن كان هناك من يدعمون الفن وقاموا بمساندة الفنانة منى زكي، خاصة بعد الهجوم عليها الكبير. بين هذا وذاك كانت أزمة أصحاب ولا أعز لتخرج نقابة المهن التمثيلية برئاسة الفنان الدكتور أشرف زكي نقيب الممثلين يدعم الفنانة منى زكي، بيبرر موقفها بضرورة احترام حرية الفن، لتخرج الكثير من الشخصيات الداعمة لقرار النقابة وفي مقدمتهم الفنانة إلهام شاهين اللي أعلنت موقفها. بتقول إيه؟ إن ما قدمته منى زكي هو أقوى أدوارها الفنية وإن العمل جيد فنيا، وقالت إن تلك الشخصيات موجودة في واقعنا العربي حتى لو كانت نسبة ضعيفة جدا، لكنها موجودة ومن حق الفن أن يتناولها. وهكذا كان نفس رد الفعل للإعلامية لميس الحديدي اللي شكرت نقابة المهن التمثيلية على بيانها لدعم منى زكي. أما الفنانة سوسن بدر أكدت إن منى زكي قيمة فنية كبيرة وصاحبة مشوار عظيم في دعم مباشر لها. أما الفنانة أصالة فقالت: لقد استمتعت بالفيلم وبتلك الفنانة الاستثنائية منى زكي، حقيقي ممثلة رائعة وفنانة عظيمة. وقالت الفنانة نشوى مصطفى: للأسف نحن لا نستطيع أن نختلف بهدوء، حقيقي حزين على هذا الجدل لأنه يثبت دوما أننا ما زلنا نعيش في عالم ثالث. ما المانع في الاختلاف بيننا في وجهات النظر ولكن باحترام دون تجريح. وعلى صعيد آخر انتقد الإعلامي تامر أمين العمل بأنه يتبنى نشر ظواهر غريبة عن مجتمعاتنا العربية. أنا أؤيدك يا أخي تامر، مضيفا أنه كان يجب على صناع الفيلم مع احترامي الكامل لهم مراعاة التقاليد المجتمعية والتنبيه بأن هناك من يريد دس السم في العسل لمجتمعنا المصري والعربي، وأن الفائز الأكبر بهذا الجدل هو منصة اللي هي نتفليكس، لأن ما حدث دعاية مجانية لأعمالها. الكلام ده حقيقي، وأول مرة الأخ تامر أمين يقول كلام ناطق وصادق من القلب، وأنا أؤيد هذا الكلام. يا جماعة احنا كده بنثبت ان المثالية انها موجودة، يعني هنرجع لسدوم وعمورة، وربنا وعدنا انه مش هيقرر انه يعمل يعني الطوفان تاني لسدوم وعمورة وينهي العالم، بس احنا كده بنصير غضب الهي. اكثر اباحية لمشهد محذوف لمنى زكي في اصحاب ولا أعز. ايه المقصد من ظهور
الاندروير، انك تخلعي الملابس الداخليه. اثارت الفنانه منى زكي حاله من الجدل الشديد خلال الايام القليله الماضيه بسبب مشهدها الجريء في فيلمها الجديد اصحاب والأعز، بعد ان تم عرضه على منصه نتفليكس الالكترونيه. ولكن كانت المفاجاه ان هناك مشهد اخر اكثر جراءه تم حذفه من ضمن مشاهد الفنانه منى زكي، حيث يعد فيلم أصحاب والأعز هو النسخة العربية من الفيلم الإيطالي الشهير اللي هو بيرفكت سترينجرز. ورغم أن الفيلم يعتبر نسخة منقولة، إلا أن هناك مشهدا لشخصية من منى زكي أكثر جاء من مشهد خلع ملابسها الداخلية لم ينفذه صناع النسخة العربية، لا تم نسخه يا أستاذي، وهو أن الزوجة تضطر إلى أن تخلع ملابسها الداخلية أمام الجميع لتثبت لجميع الحاضرين بتحدي شديد لإثبات أن زوجها مثلي الجنس. ولكن هذا المشهد لم يتم تنفيذه بالنسخة العربية مراعاة للعادات والتقاليد. ولكن لا، أنا بقول أنا شفت جزء من المشهد من الفيلم، يعني أحد أصدقائي ورهوني وكان بقول له لا ما حصلش، فقال لي لا حصل، ووراني المشهد وهي بتخلع ملابسها الداخلية. بيان عاجل من نقابة الممثلين وتقديم بلاغ بسبب أصحاب والأعز على هذا اليوتيوبر. هو أنت مش قادر على الحمار تقدر على البردعة؟ هو مال اليوتيوبر؟ قررت نقابة الممثلين المصريين أن تتخذ موقف جاد بحق اليوتيوبر المصري أحمد وجيه، حيث قامت بتقديم بلاغ للنائب العام ضده تتهم فيه بالإساءة للفنانين المصريين ولنقابة الممثلين من خلال قناته على اليوتيوب. وأصدرت النقابة بيان صحفي أعلنت خلاله تقديمها ببلاغ للنائب العام ضد أحمد وجيه، في حين أكد شعبان سعيد محامي نقابة الممثلين خلال البيان بأن أشرف زكي فوجئ بانتشار فيديو على موقع اليوتيوب من اليوتيوبر المسمى أحمد وجيه بتاريخ 21 كانون الثاني، ويعمل على ترويج الشائعات والإساءة لعدد من الفنانين وفق النيوز. ولفت سعيد إلى أن المدعى عليه أساء إلى نقابة المهنة التمثيلية إذا وجه عدة ألفاظ تعد طعنا في الأعراض. إزاي؟ ومنها حملة الوسط الفني أو جملة للوسط الفني إنه لا يوجد فيه ما يسمى بالاحترام. طب يعني مش عارف أقول هو كده قال حاجة غلط، الله أعلم. ويخلعون الملابس الداخلية أمام العامة، وكلهم بيفضلوا محترمين إلى أن يرفع المنتج الأجر شوية فتبدأ تخلع حتة حتة. وأضاف شعبان سعيد في البلاغ المقدم من أشرف زكي أن أحمد وجيه سب عدد من الفنانين بذات الفيديو، ونشر وروج أخبار كاذبة عنهم، وزعم أن بعض الفنانين يقومون بأمور خادشة ومسيئة لهم ولنقابة المهنة التمثيلية بتهمة التشهير وسب وقصف وطعن في الأعراض، مما يسبب في أضرار مادية وأدبية جسيمة. من جهتها أعلنت المهن التمثيلية في مصر اليوم الاثنين دعمها وتضامنها الكامل مع صناع فيلم أصحاب والأعز عقب حالة من الجدل التي أثارها الفيلم، لا سيما الهجوم العنيف على ممثلي الفيلم وعلى رأسهم المصرية منى زكي اللي أنا كنت بحترمها. وتعرض الفيلم وصناعه منذ عرضه على منصة نتفليكس للأفلام العربية مساء الخميس الماضي لهجوم كبير بسبب محتواه الجريء. وأكدت نقابة الممثلين في بيان تضامنها الكامل مع صناع الفيلم ضد الهجوم الذي اعتبرته غير مبرر، بتشدد على أن الحفاظ على حرية الإبداع في دولة مدنية تؤمن بالحرية جزء أساسي من وجدان الفنانين المصريين تحميه النقابة وتدافع عنه. يعني أنت تدافع عن المثلية الجنس وتدافع عن قلة الأدب وتقول ده حرية؟ الله أعلم. وقالت نقابة الممثلين إن النقابة لن تقف مكتوفة الأيدي أمام أي اعتداء لفظي أو محاولة ترهيب معنوية لأي فنان مصري والنيل منه. وتابعت النقابة نقيبا وأعضاء بكل دقة كافة ردود الأفعال التي ظهرت في وسائل الإعلام ومواقع التواصل الاجتماعي وبعض الآراء من شخصيات سياسية منفردة أو ممثلة لأحزابها، وجميعها دارت حول العمل الفني فيلم أصدقاء والأعز اللي شاركت فيه بطولته الفنانة المصرية منى زكي عضو النقابة. وقالت قائلة نتيجة لهذه المتابعة تؤكد النقابة على ثوابت أساسية أهمها الحفاظ على حرية الإبداع، مشيرة إلى أنها
لن تقف مكتوفة الأيدي أمام أي اعتداء لفظي أو محاولة ترهيب معنوية لأي فنان مصري أو النيل منه نتيجة عمل فني ساهم فيه مع مؤلفه أو مخرجيه أو فنانيه. وتابعت: ستقوم بدعم الفنانة منى زكي حال محاولة البعض اتخاذ أي إجراء من أي نوع كان تجاه الفنانة عضو النقابة. وأكدت النقابة على حرصها على القيم الأصيلة للمجتمع المصري. هو أنت كده بتحرص على القيم؟ ما علينا. مشددة على أن دور الفنون والقوة الناعمة أن تعالج القضايا الشائكة، قضية المثل الجنس، وأن تدق نقوص الخطر على ظواهر كثيرة قد تتسرب لمجتمعنا. وشددت النقابة على الدور المحوري لمثل هذه الأعمال الدرامية، حيث يتصدى فنانون مصر ومبدعوها بأعمالهم التي تكشف كثيرا من الظواهر السلبية في المجتمع، وتعطي رسالة لتنبيه الجميع. وهذا هو دور الفن في عمومه، ودور فنون التمثيل خصوصا. حبيبي وعزيزي، الحاجات دي بتوصل للأطفال، بتوصل للشباب، انت بترصد في دماغهم العقل الباطن كده، بيترصد بالافلام الاباحيه ومثاليه الجنس. وممكن الولد يقول لك ايه، طب ما انا اجرب اشوف ايه اللي بيحصل. ليه؟ ارجوك، طب ما بدل ما انت بتشغل بالك بهذه الافلام الاباحيه والافلام الصاغبه اللي بتزيء وتعمل اثاره جنسيه، ما تفكر في الفنانين اللي كبروا في السن وبدأوا يضيعوا وبدأوا يفلسوا وبدأوا يعني يوصلوا مراحل زي الفنان لطفي لبيب اللي الناس عمالة تشيع ان هو مات وكل الكلام ده، واهدار واهمال هؤلاء الفنانين. انا بقول لك يا استاذ اشرف زكي، انت ليك الحرية الكاملة انك تعمل اللي انت عايزه، ترفع قضية، تعمل تسوي، لكن مصر لازم تكون كبيرة، لازم تكون شعب مصر طول عمره كمسيحيين ومسلمين قريبين من ربنا. احنا مالنا بايطاليا؟ ايطاليا كلها مثالية جنس، ايطاليا الرجالة بتتجوز بعضيهم. ارجوك احفظ يا رب مصر، احفظها يا رب. تعليق من بسمة وهبة عن فوز مصر على كوتيفوار. ألف مبروك للمصريين، ويا رب يكمل لهم ويحقق لهم الأمال على خير. أنا كنت بحب الكورة، لكن الكورة ما بتفيدنيش ولا بتديني، هي بتدي لأصحابها. المهم، وجهت الإعلامية بسمة وهبة التهنئة للشعب المصري بتأهل المنتخب الوطني إلى الدور ربع النهائي من بطولة كأس الأمم الأفريقية، أثر تخطي عقب نظيره الإيفواري بركلات الترجيح بعد انتهاء الوقتين الأصلي والإضافي للمباراة بالتعادل السلبي. وقالت وهبة خلال تقديمها برنامج 90 دقيقة المذاع على قناة المحور: الله أكبر، ومصر دايما كسبانة، قادرين ونعملها في عز الظروف الصعبة. شعار المصريين قادرين ونعملها. الواحد كان نفسه يفرح، ومهما كانت التحديات والصعوبات هتلاقينا مؤمنين ان معدن المصري الاصيل بيبان وقت الشدة. واضاف ان لاعبي المنتخب الوطني كانوا ابطال ورفعوا راس بلادهم. دول ولادنا اللي رفعوا راسنا وهم بيتحدوا، ورغم ان الاداء لم يكن مرضيا في المباريات الماضية إلا أنهم لعبوا كرة جيدة وقدموا أداء رجوليا وحماسيا، وفزنا على منتخب كوت ديفوار العنيد بضربات الجزاء. وتابعت: ألف مبروك لمنتخب مصر، ألف مبروك لكل المصريين، وصلنا لدور الثمانية في بطولة صعبة وظروف صعبة، وألف مبروك لكل اللاعبين اللي قدموا أداء رائعا وهزموا المشككين. والدور على المغرب، اللعب خسارة ومكسب، ونتمنى أن نفوز على المغرب في المباراة المقبلة. تمكن منتخب مصر من التأهل إلى الربع النهائي أمام أفريقيا بعد فوزه على كوت ديفوار بركلات الترجيح في لقاء ثمن نهائي كأس أفريقيا 2021 المقامة في الكاميرون من 9 يناير إلى 6 فبراير المقبل. وهذا نقلا من جريدة غير رسمية. رسميا الإعلان عن أجازة رسمية لمدة 3 أيام لموظفي الدولة والمصالح الحكومية. مبارك شعب مصر لثورة 25 يناير. رسميا الإعلان: أجازة رسمية لجميع موظفي الدولة تبدأ من اليوم الخميس وحتى الخميس، الجمعة، السبت. وما الجديد؟ فهي أجازة الجمعة أكيد، والسبت أجازة. قرر مجلس الوزراء منح جميع الدولة
أجازة رسمية بأجر مدفوع في المصالح الحكومية والهيئات العامة والوزارات ووحدات الإدارة المحلية، وكذلك في جميع البنوك المصرية وشركات القطاع العام وشركات قطاع الأعمال العام، على أن يكون موعد الأجازة غد الخميس، وذلك احتفالا بعيد الشرطة المصرية. وتنضم الأجازة الرسمية مع عطلة نهاية الأسبوع الجملة الجمعة والسبت، لتصبح بذلك 3 أيام أجازة بأجر، وبالتالي يعود الموظفون إلى عمله يوم الأحد المقبل. يذكر أن الشرطة المصرية تحتفل مع شعب مصر العظيم بعيدها ال70 يوم 25 من شهر يناير من كل عام، ليبقى هذا اليوم على مر التاريخ من الأيام الخالدة في ذاكرة الأمة المصرية، نظرا لما قدمه جهاز الشرطة من تصحيحات في سبيل أمن وأمان الدولة المصرية. لقد لغي عيد الثورة. هل حدث أم المقال هي اللي جهلت هذا الكلام؟ ويبقى يوم 25 يناير من كل عام ذكرى عظيمة لموقعة الإسماعيلية عام 52، التي راح ضحيتها 50 قتيلا و80 جريحا من رجال الشرطة المصرية على يد الاحتلال الإنجليزي، بعد أن رفضوا تسليم سلاحهم وإخلاء مبنى المحافظة للاحتلال الإنجليزي. وتم إقرار هذا اليوم أجازة رسمية لأول مرة بقرار من الرئيس الأسبق محمد حسني مبارك، باعتبار هذا اليوم أجازة رسمية للحكومة والقطاع العام المصري، تقديرا لجهود رجال الشرطة المصرية في حفظ الأمن والأمان واستقرار الوطن، واعترافا بتضحياتهم في سبيل ذلك. وتم الإقرار به في فبراير 2009. وفي هذا الإطار أصدر الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء قرارا بأن يكون يوم الخميس الموافق 27 يناير أجازة رسمية مدفوعة الأجر في الوزارات والمصالح الحكومية والهيئات العامة ووحدات الإدارة المحلية وشركات القطاع العام وشركات القطاع الأعمال العام، بدلا من يوم الثلاثاء الموافق 25 يناير، وذلك بمناسبة عيد ثورة 25 يناير وعيد الشرطة. تنضم بذلك أجازة يوم الخميس المقبل مع عطلة نهاية الأسبوع الجمعة والسبت، على أن يعود العاملين والموظفين بجميع هذه المصالح إلى أعمالهم يوم الأحد المقبل الموافق 30 من شهر يناير الجاري. كما قررت البنوك العاملة في السوق المحلية أجازتهم يوم الخميس المقبل بمناسبة عيد الشرطة وذكرى ثورة يناير احتفالا بذكرى عيد الشرطة، وذلك تنفيذا لقرار مجلس الوزراء بترحيل الأجازات في منتصف الأسبوع لتكون في ختام الأسبوع. ومن المقرر أن يتم تعطيل العمل بكافة البنوك العاملة في مصر يوم الخميس 27 يناير 2022 بمناسبة عيد الشرطة وذكرى ثورة يناير، على أن يستأنف العمل صباح اليوم الأحد الموافق 30 يناير 2022. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وسوف نكمل أيضا ونختم بكلامنا الجميل وهو سنكسار اليوم. سنكسار اليوم الخميس 27 يناير 19 طوبة. اليوم 19 من شهر مبارك طوبة، أحسن الله استقباله وأعاده علينا وعليكم ونحن في هدوء واطمئنان، مغفور الخطايا والأثام من قبل مراحم الرب يا آبائي وإخوتي آمين. وجود أعضاء القديسين أبا غور وأبي سوري وأنبيرا إمهاما بالقرن الثالث الميلادي في مثل هذا اليوم. كان وجود أعضاء القديسين أبا غور وأبي سوري وأنبيرا أمهما، وذلك أنهم كانوا من أهل شاباس مركز دسوق، واستشهدوا في زمان عبادة الأوثان ووضعت أجسادهم في كنيسة بلادهم في سنة 1248 ميلادية. غزا الفرنجارد مصر وملكوا مدينة دمياط وما جاورها من البلاد، فخرج إليهم الملك الكامل ملك مصر يومئذ بجيوش، وفي أثناء مرورهم على العباد هدموا وخربوا بعض الكنائس، ومن بينها كنيسة شباس الموضوعة فيها أجساد هؤلاء القديسين. فأخذ الجنود تابوت القديسين ظنا منه أن يجد فيها شيئا ينتفع، فلما فتحه وجد فيه هذه الجواهر الكريمة التي لا يعرف قيمتها، فألقاها بجوار حائط الكنيسة وأخذ التابوت وباعه، إلا أن الله الطويل الإناء تمهل عليه لأن دخل المعسكر، فكان هو أول من قتله، كما شهد بذلك أصحابه عند عودتهم. أما الأعضاء النفيسة فقد شهدت امرأة أحد الكهنة فأخذتها في طرفه وإزارها بفرحين، ومن خوفها دخلت الكنيسة ووضعتها جانبا وأعطتها بقطع من الحجار، وظلت الأعضاء مجهولة نحو 20 عاما، إلا أن المرأة كانت قد نسيت الأمر ولكن الله أراد إظهار هذه الأعضاء لمنفعة المؤمنين، فتذكرتها المرأة وأعلمت المؤمنين بمكانها، فجاء الكهنة وحملوها وهم يصلون ويرتلون بعد أن أخفتها لفترة 20 عاما، ووضعوها في تابوت جديد داخل الكنيسة، ورسموا أسقف الكرسي الأنبا غبريال أن يعيد لهم في هذا اليوم، وإن ثبت اسمهم في دليل الأعياد. وأظهر الله من تلك الأعضاء آيات وعجائب كثيرة، منها أن ابنة إحدى المؤمنات كانت قد فقدت بصرها وانقطع رجاء شفاؤها،
فتشفع بهذه الأعضاء الطاهرة فبرأت وعاد إلي بصرها. فمن جدت السيد المسيح الذي أكرم عبيده بهذه الكرامة العظيمة صلاة وهؤلاء القديسين نكون معنا ولربنا المجد الدائم آمين. خبر غريبة وأمطار غزيرة 7 أيام في شهر الشتاء تتعرض الأجساد المطلة على البحر المتوسط لظاهرة تولد الانخفاضات الجوية الإعصارية التي تميز الأحوال المناخية في إقليم البحر المتوسط وتعرف في الإسكندرية باسم النوات. النوات هي اضطرابات جوية تنشأ عنها دوامة هوائية ودائرية أو بيضاوية، ذلك ضغط منخفض وسط مساحة ضغطها مرتفع وتندفع فيها الرياح على شكل حلزوني نحو مركز منخفض بحيث يكون سيرها ضد اتجاه عقارب الساعة. يا رب احفظ مصر يا رب من كل شر، من كل شر. احفظ يا رب مصر، احفظ يا رب مصر من شعبها بدون تمييز يا رب، واجعل مواطنة موجودة يا رب بيننا كلنا كمصريين يا رب. يا رب يا يسوع المسيح خليك معانا يا رب، احفظ علينا يا ربي وخلي معاك يا رب. حافظ يا رب على كل مشتركين القناة يا رب، ويا رب دايما ارفعهم وخليهم ذات قيمة يا رب. اجعل يا رب تعليقاتهم دائما يا رب تكون مستجابة ليك يا رب يا يسوع المسيح. نشكرك يا إلهنا يا إله هذا العالم المخلص العالم. يا رب احفظنا ونجينا من كل شر. ابعد عننا يا ربي الوسوسة، ابعد عننا الوقاحة، ابعد عننا الإباحية، ابعد عننا يا رب كل نظرة غاضبة، ابعد يا رب عننا كل نظرة إباحية يا رب، ابعد عننا كل الشر يا رب. خلينا يا رب تحت جناحيتك يا رب، احطنا بملائكة القديسين لكي نكون معسكرا محفوظين ومنشرين لنصل الاتحاد الإيمان ولا معرفتكم غير محسوس وغير محدود لأنكم مبارك الأبد آمين يا رب. كريا ليسون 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 كريا ليسون. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب بارك امين. المجد لك الدائم يا رب. يا رب لا تنسوا اشتراككم في قناتكم قناة الملك الأمير يا أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير وسلام الرب يكون معكم امين. احفظنا يا رب، نجينا، حافظ يا رب على رئيسنا عبد الفتاح السيسي يا رب، وحننه على شعبه يا ربي اللي يا رب أصبح عليه ضغوط صعبة جدا جدا جدا. ببركة صلوات القديس العظيم ماري جرجس وأمنا العذراء مريم، وتشفع فينا يا رب أمام يا ربي أمام ابنك الوحيد يا رب يسوع المسيح. يا ربي أيها الآب القدوس، يا رب أيها الآب القدوس ارحمنا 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 يا رب. يكون مشيئتك يا رب، افعل يا رب ما تراه صالحا لينا يا رب. ببركة صلواتنا يا رب نتضرع إليك يا رب ونقول لك يا رب خليك معانا، خليك معانا يا رب. حافظ على البابا تودروس الثاني وبابا بطريقة القراءات المرقسية آمين. صباح الخير أحبائي وأعزائي. ما أسفل وما يعني أقول أحقر شيء التمسك بالحياة وبالفلوس واللي بتضيع الإنسان. ماذا ينتفع الإنسان لو كسب العالم كله وخسر نفسه وأهلكها؟ مشاهد جديدة لمنى زكي ممنوعة من العرض أكثر جراءة وهي ترتدي ملابس مشينة. خبر مشين جدا لهذه الفنانة العريقة. تعرضت منى زكي لهجوم شديد بسبب تجسيدها دور يراه المنتقدون جريئا في فيلم أصحاب ولا أعز الذي يعد النسخة العربية من الفيلم الإيطالي الشهير بريفكت سترينجرز. وفي الوقت نفسه وجدت منى زكي دعما كثيرا من زملائها بالوسط الفني وكثير من جمهورها وأيضا من نقابة المهن التمثيلية برئاسة الدكتور أشرف زكي. وجاء الهجوم على منى زكي بسبب بعض الألفاظ في فيلم أصحاب ولا أعز، ولأنها خلعت ملابسها الداخلية ضمن أحداث العمل المنقول بكل تفاصيله من النسخة الإيطالية الأصلية، تفاصيل النسخة الأصلية من أصحاب ولا أعز. ورغم أن الفيلم العربي أصحاب ولا أعز الذي يعرض على نتفليكس يعد نسخة منقولة بكل تفاصيل المشاهد والحوار وأيضا انفعالات الممثلين من الفيلم الإيطالي بيرفكت سترينجرز، فإن هناك مشهد لشخصية منى زكي أكثر جراءة من مشهد خلع ملابسها الداخلية. لم ينفذوا صناع النسخة العربية وربما فضلوا أن يبتعدوا عنه ويحسبوا لأنه أكثر جراءة في الفيلم. حاجة محزنة. منى زكي في أصحاب ولا أعز، وجسدت منى زكي في فيلم أصحاب ولا أعز دور مريم فيما تجسده في النسخة الأصلية الإيطالية الممثلة آنا فيجولانا في دور كارليتا. وفي المشاهد الأخيرة من الفيلم الأصلي مع اشتعال الصراع بينها وبين زوجها
ليو، ويجسد دور فاليريلو. تضطر الزوجة إلى إثبات لجميع الحاضرين إنها لا ترتدي ملابس داخلية في تحدي شديد لانفعال زوجها عليها التي تعتقد إنه مثلي الجنس. ذلك المشهد لم ينفذه صناع الفيلم العربي أصحاب ولا أعز، ولم ينقلوه من الفيلم الإيطالي، رغم أن الحوار بالكامل وبتفاصيل المشهد منقولة بشكل متطابق من النسخة الإيطالية. وابتعد صناع الفيلم العربي عن تفاصيل مشهد خلع كارولينا أو مريم للأندروير، إذا أن في الفيلم الأصلي ظهر المشهد أكثر وضوحا. الفيلم الإيطالي بريفكت سترينجرز أبطال أصحاب ولا أعز، يشار إلى أنه يقوم ببطولة فيلم أصحاب ولا أعز منى زكي وإياد نصار ونادين لبكي ودايمون بوعبود وعادل كرم وجورج خباز وفؤاد يمين وريموند عازر، ومن تأليف فيليوليلان. وكتب السيناريو والحوار العربي له وسام سمير، وإخراج وسام سميرة. نحزن كل الحزن على ما يحدث بمصر، على ما يحدث من هذه الهزيلة. أين ثقافتنا العربية؟ أين؟ لا يعني مش عايز أقول بقى أنتوا عرفتوا ليه الكورونا يعني أصبحت يعني أكثر انتشارا بسبب اللعنة اللي حلت علينا، وبسبب الكوارث اللي بتحصل، وبسبب المهازل اللي الناس بدأت تبعد عن ربنا. طبعا يعني أكيد كل الناس بتجري ورا هذا الفيلم، بتجري ورا الضلال، بتجري ورا هذه الحاجات الصعبة. يا جماعة كلنا محتاجين ان احنا نقرب من ربنا. الشيطان قادر انه يقدر يعمل كل حاجة، ولكن تعليق مفاجئ من منى زكي بعد دورها في فيلم أصحاب ولا أعز. ماذا قالت منى زكي وهي ترتدي فستان بذيء جدا جدا؟ حرصت الفنانة منى زكي أن تنشر الآراء الإيجابية حول دورها في فيلم أصحاب ولا أعز، الذي نال عاصفة من الانتقادات بسبب ظهور أحد أبطاله مثلي الجنس. وصلنا لهذه المرحلة البشعة، مش عايز أقول النجسة، وذلك غير خاصية الأسطوري بحسابها الرسمي بموقع الصور الفيديو والإنستجرام. وفور نشر الآراء الإيجابية وجهت الفنانة منى زكي نصيحة لنفسها عن 6 أشياء يفعلها الأشياء الأقوياء ذهنيا. وتستعرض في السطور التالية النصائح التي ذكرتها الفنانة منى زكي: تخطي الأمور، عدم إضاعة الوقت في الشعور بالأسف على الحال، تقبل التغير والترحيب بالتحديات، الحفاظ على السعادة، عدم إضاعة الوقت أو الطاقة في أمور لا يمكن التحكم بها، التحلي بالطيبة والحياة، وعدم الخوف من التعبير عن الرأي، خوض المخاطرات المحسوبة، الاحتفال بنجاح الآخرين، وعدم الشعور بالغضب تجاه ذلك النجاح. فيلم أصحاب ولا أعز مأخوذ عن الفيلم الإيطالي بيرفكت سترينجرز، وتدور أحداثه حول 7 أصدقاء يجتمعون على العشاء ويقررون أن يلعبوا لعبة، حيث يضع الجميع هواتفهم المحمولة على طاولة العشاء، بشرط أن تكون كل الرسائل أو المكالمات الجديدة على مرأى ومسمع من الجميع. وسرعان ما تتحول اللعبة التي كانت في البداية ممتعة وشيقة إلى وابل من الفضائح والأسرار التي لم يكن يعرف عنها بمن فيهم أقرب الأصدقاء. ويجسد الفنان اللبناني فؤاد يمين شخصية مثلي الجنس، ويخفي الأمر عن أصدقائه. كلام هزيل، قصة مهما إن كانت تمثيلها حلو، مهما إن كانت هدفها، لكن الهدف هو إظهار العيوب، إظهار الأخطاء للأشخاص. ما ينفعش يا جماعة كل الكلام الهزيل ده وكل قلة الأدب والأباحة إنها نوصل لهذه المرحلة ونرجع نقول الكورونا بتزيد ليه، ونرجع نقول المرض بيزيد ليه. كلنا بنجري ورا يعني مش كلنا، كتير من الشباب بيضيع بسبب هذه الهزائل. أولا بقى ما بقاش في القرب من ربنا، بقى الانحطاط، وكمان الميديا بتبحث وتجري ورا الفلوس، فبتجيب الأولاد والشباب وتحطهم منحطين تحت رجليهم وتدوس عليهم. حرام عليكم، الأولاد دول هم أولادكم وأولادنا وكل حاجة.
أرجوكم أرجوكم أرجوكم، يعني كفاية كده كفاية كده، ارحمونا، ربنا موجود. يا رب يا رب يا رب تكونوا دايما يا مصريين بألف خير وسلامة. خدوا الإيجابيات من الآخرين، ما تاخدوش السلبيات. الإيطاليين أصلا كلهم شواذ جنسيين، تلات أرباعهم بيجوزوا الرجالة بعضيهم. يعني يا جماعة ما نوصلش لهذا الانحطاط. إن كنت غلطان قولوا لي أنت غلطان، أنا مستني تعليقاتكم وتقولوا لي إن كنت مخطئ ولا. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، لو عجبكم الفيديو أرجو الاشتراك في القناة وقناة الملكة والأمير، ولكم منا كل الحب والتقدير، وأرجو إن الفيديو يعجبكم.